روح اسال المقيمين في الامارات، مو مواطنين، اسال المقيمين، قول لهم شو الحياه عندكم هناك. كذي. الحمد لله رب العالمين. نعمه. فضل. شكر. انا قاعد مع مقيمين، انا قاعد مع وافدين، انا قاعد معاهم. تدري اول شيء يقولونه شنو؟ بلد قانون. قانون لك، اذا عندك حق بتاخذه. بلد قانون. هذا كلامهم. انت الحين قاعد 7000 ميل عنهم، هلا والله علي، انت قاعد 7000 ميل عنهم، تبين اصدقك انت ولا اصدقهم هم؟ ولا اصدق اللي عايش في دبي، ولا عايش في مدينه زايد، ولا بدع زايد، ولا عايش في الشارجه. روح شوف الشارجه. روح شوف الشارجه. روح شوف الشارجه شلون عازين المقيمين والوافدين اكثر حتى من. روح شوف الحياه الكريمه اللي الناس عايشتها هناك. انت اصلا انت تحلم تعيش في الدول نفس هذه. اسمع لا تصدق ياسر البحري، صدق اي انسان مقيم وافد عايش في الامارات يقول لك شلون هو في نعمه. انا اعرف واحد فلسطيني من اهل غزه كان معي بالسجن، اسمه محمد، طلع من السجن 2016 2017. دارت الايام، طلعت انا، تواصل معي يقول لي انا بابو ظبي الحين، انا عايش في ابو ظبي. اوف شلون؟ قال رحلوني على الاردن، ومن الاردن دخلت الضفه، وعندي اهل في الضفه، وكلمت واحد من اصدقائي على ايام امريكا كان يدرس معاي في الامارات، قال تعال انا اسوي لك اقامه، تعال عيش في الامارات. فلسطيني عايش طول عمره بامريكا، الحين عايش في ابو ظبي. يقول لي توني منزل مرسيدس اللي هو 240 250 اي حق امي في الضفه، سافر قبل سنتين، هلا والله حمده. يقول شاري كاش مرسيدس كاش. اسمع يشتغل في الامارات، عنده بزنس، عرق جبينه، ما حد تمنن عليه، ما حد قاعد يمن عليه، بس عرق جبينه. شرى مرسيدس جديد حق امه اللي عايشه في الضفه، يقول توني منزلها على البلد. ايش رايك؟ اقول له شلون العيشه في ابو ظبي؟ يقول لي بقول لك يعني الله مكرمنا، بلد قانون. وشوف حياتي، عندي موتر، عندي اهل، عايش حياه حلوه، ادز فلوس حق اهلي، ادز سيارات فخمه حق اهلي.